رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي. خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. هذه ميزان، هذه ميزان، هذه ميزان، هذا كله بيه. مفتح انت. شحال دجاج؟ مازال ما سمعش الدم. الحمد لله، الله يهنيك يا صاحبي. تقلى شوي الصباح، تقلى شوي. قداش ودي هذا؟ هنا دجاج قدام، دجاج شعطوهم فلوسات الوزات. هذا ايه عطوهم 50 في شهر. اعطوهم 50. مال زوز في ملاك. هذا مثلا ما نعرفش يضيق، تعرف هذا بعدك. ايه 10,000. اهلين وسهلين. سعيد احوال. هاي couple dinde، couple dinde gris. ها؟ والله شوف الخيط الطالب، شوف هاي مازال ما سموشي. واو عندها بيض البط العادي ب3000 والبربري ب5000. هذا بيض بط بربري يا اخوان. الله الله يربح هذاك، ربي يملك ولاه ان شاء الله. الله يملك حاكم. ها هاني هذاك هني معاه. اربط مليح على الطالب. ما سموهمش هاك، شوفوا سوق اللي تجي. 7.5 دنانير. والله 150 70 عطوه. عطوه 70. ايه 70 مازال. بايع ب 100 كعبه من الاخر. كل عربي كل عربي. اشتغلتك هذه يقول لي بجناف ولا هكا، لا كل عربي يعني قادر يتبدل تولي مطاشي يعني. لكن هذه كان معايا. انا بدي تاشي كيفاش تولي بعد مطاشي بلاك تشك حالك كل حتى وظهر كيفاش بعد تطلع ساعات تطلع بيضاء ديريكت. طلع البيض راه البيض عايزين سيري طلع عطانا 250 الواحد. ها عطانا 250 في الكعبة كل ولا كل عطانا 250 راس كل. سوم كوبلة 600 اش منه ولا عطانا الكوبلة 600 المعلم. الراس بالراس عليه راس بالراس. انا دوار حتى عندي كعبه غادي والله عندي العصفور هذا والله البيت واجد والبرد هذا راهو تاع مقانين عنده تاع 30 28 مليون يروحوا الحوايج تاع 50,000 70,000 عيب عندك يعني يشريها مع السوق يعني مع الزواج ويطيرها في الليل. هذا يربح في الغابة ينمو في الغابة. حتى هو خاطر بقاري هذا حانوته جاي مقنين واحد مقنين جاي واحد خش حنين جاني مقنين. الرسم يكون هنا هاي عيني حمراء لا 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 تجي فيها ماله طيب.